عرفنا أن الله بعث نبينا صلى الله عليه وسلم لهداية الخلق، فجعله نبيا ورسولا. فهل تعرف كم كان له من العمر صلى الله عليه وسلم؟ له من العمر 63 سنة، منها 40 قبل النبوة، و23 نبيا ورسولا. نبئ بإقرأ، وأرسل بالمدثر، وبلده مكة، وهاجر إلى المدينة. أحسنت. كم سنة بعد البعثة ونبينا صلى الله عليه وسلم يدعو الناس إلى التوحيد؟ دعا إلى التوحيد 13 سنة في مكة، ثم لم يزل يدعو إلى التوحيد وهو في المدينة حتى توفاه الله. متى أسري وأعرج نبينا صلى الله عليه وسلم؟ أسري وعرج به صلى الله عليه وسلم بعد 10 سنين من بعثته صلى الله عليه وسلم، وعمره 50 سنة. إلى أين أسري وإلى أين عرج نبينا صلى الله عليه وسلم؟ أسري به صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس، وعرج به إلى السماوات السبع. ماذا حدث في معراجه صلى الله عليه وسلم؟ كلمه الله تعالى، وفرض عليه الصلوات ال5، ولقي الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وغير ذلك مما صحت به السنة. اللهم بارك، فتح الله عليك.